محبوب من السلطة انت، كانوا يحبوك؟ والله علاقاتي على الاقل طيبه، وفي بعض اذا مش طيبة عادية معناتها. فما برشا نكلمهم نقول لهم بربي شادلي الحاج، يقول لي والله تعب صحيا. صحيا الحمد لله، معناتها الحمد لله لاباس. تو عملت عمليات على عيني معناتها. عمليات ايه على عيني اليمنى، الحمد لله تو ان شاء الله نقولوا لاباس. لا محال مازالت ماهيش ناجحات، مش ناجحين العمليات مليح، لكن ان شاء الله نقولوا لاباس معناتها. هو كانت طلبت المسألة مش سهلة، ما كانتش سهلة معناها معنويا وماديا كانت. عملتهم على نفقتك الخاصة؟ والله على كيستي، لأن ما يتعوضش نقولوا احنا. والله الحمد لله معناتها. توا لاباس النظر ça va؟ بصراحة ما نغزرش بها اليمين معناها، presque ما نغزرش بها، ولكن لاباس الحمد لله. أما لاباس، المهم تكون صحيحة نقول أنا، ومش مهم معناتها. لا مهم يا أخي، واحد يقول له بصره ضو عينيه معناتها. لا لاباس الحمد لله. لاباس. bon هو اللي عملوا عادي. أما إذا تحتاج عمليات ولا حاجة؟ لا لا نعرفش تو، والله ماني عارف، أنا قاعد نتبع، أنا تو عندي أكثر من عام اللي بديت نعمل في العمليات، نتبع والحمد لله نقولوا لاباس. أنا ديما قنوع باللي يعطي معناتها ربي عادي. مش شكوى عاد، نوليش نشكي على. ما هو شكوى، لا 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 لا، ما هي شكوى أبا، نحن نحبوا نطمئنوا عليك ونلفتوا نظر المسؤولين في البلاد، خاطر يقول لك والله ما في بالناش، ما علمناش. يا اخي عندكم فنانين كبار عطاو للدولة من صحتهم، من وقتهم، من كل شيء، عطاكم قال لكم وانا صغير كنت نمشي خليت دارنا، ضحيت بدارنا، ضحيت بعلاقاتي بخويا اللي رباني، وخليت الدار ومشيت نبات في نادي نتاع موسيقى. وتعمل في الغناء وتفرح فينا ونسمعوا في غناياتك. لأنه في الدم الموسيقى هذيك في الدم. اي معناتها خلي المسؤولين زادا يعرفوا انه زادا اليوم راهو الفنان. الحمد لله انا عملت دبلوم موسيقى عربية على كل حال، عاوني شوية على الاقل تو كي تنقص الخدمة من الناحية معناتها ناحية العروض النشاط وكل شيء، على الاقل نجم ندرس شوية في بعض المعاهد الخاصة.